حظك برج العذراء شو مخبالك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 26 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود العذراء، اليوم بالنسبة لك عم بيكون عبور القمر في بيتك الخامس، يوم جميل جدا، عم تجذب الآخرين، عم بيكون عندك تحول رائع جدا في حياتك. بما انه المشتري اليوم متقدم في برج الحمل، فاليوم عم بيدعم عندك الفرص اللي فيها علاقات مهنية مالية. عم تشعر بالتوازن اليوم بشكل عام. مولود العشرية الأولى عندك تجاوز منعطف في العلاقة. اليوم أنت أكثر وضوح، هيدا الشيء عم بخلي يعني وضوحك اليوم عم بخلي عندك بعض التغييرات. بالنسبة لك اليوم في أشخاص عم بيكونوا قادمين في حياتك، ممكن تكون مفيد أو سعيد في حياتك بشكل عام. هيدا وقت رح تتغير عندك بعض التغييرات، بعض التجارب الهامة اللي ممكن تجلب لك مال أو ممكن تجلب لك فرص جيدة. طبعا اليوم بالنسبة لك مولود العشرية الثانية عم بتكون متوتر، اليوم عم تقدر إنك تحقق بعض أهدافك، لكن عم بتكون متأخر عن غيرك، هيدا الشيء رح يخليك قلق نوعا ما. مولود العشرية الثالثة اليوم اللي عم تتغير خططك بشكل عام، اليوم عم تقدر تبعد عن بعض التوترات، عم بيكون عندك تباعد ما بينك وبين بعض زملاء العمل، هيدا الوقت عم بتدير الطاقة المضطربة عندك وعم بيساعدك هيدا الشيء لإنجاز حدث جيد. اليوم المساء عندك اتصال هاتفي مميز، معقول هذا الاتصال يدعم مجالك بشكل عام. على الصعيد العاطفي عندك اليوم فرصة جيدة تشعر بتحفيز باتجاه العلاقة العاطفية. اليوم أنت أكثر تنظيم في علاقتك، وهيدا الشيء عم بيخليك أقرب للشريك العاطفي. بإمكانك اليوم أنك تساهم في بعض الارتباطات العاطفية اللي ممكن تدعمك، ممكن تساعدك، ممكن تنشئ بعض التغييرات الجيدة في علاقتك. رقم حظك الرقم 4، ولون حظك اللون الوردي. بتمنى لك يوم سعيد.